كاين واحد السيد يسكن هنا ميمون وعوج، راني نقول لك الخدمة اللي يدخل فيها يخربها، يخرب راني نقول لك. راي ما كانش تالف، راي مليار والميمون عوج. راك عارف من قوة ميمون عاد كي يطلع في النقل يخلص زوج بلايص، هذه ليا وهذه تاع ميمون يخلص عليه بلاصة خالص. انا هو لاصق فيه ميمون وراني نقول لك عوج، الخدمة اللي يروح ليها يزعكوه. ايوا شاعت الاخبار عنده واحد بن عمو، شني بن عمو؟ قال ريحة خالي في برنوس بوي. هذاك تفرق عارف جدو ساكن في فرنسا، نكوه واحد الميمون لك حل تاع القاوري. القاوري ثاني راه عنده ميمون بصح بالفرنسي مش عارف سمعت. المهم ذاك السيد حبوبه كبيرة في فرنسا، هو جد المقلب سيتروين، هو اللي شادها كاع. déjà طفل اسمه سيتروين، هو اللي شاد l'usine هذاك كل ذاك. ايوا كثروا ينفخوا في البلاد هنا. دا أهلك مالك ولاد نايل بيت كبيرة قدام منا ردوها له نيويورك في النيل. سيد كلاتو في قلبوتيك، يا سيد عنده طيارته كاع يلحق ينوضها يجي. قال لهم يا سيدي روح الخميس هذا نجي انا نشوف هذا الحبوبه اللي راكم تحكوا لي عليه. يا سيد مشاو كي اول يجي شاعت الاخبار هنا، راحوا لبن عمو قالوا له شوف هذه l'occasion تاعك، الصق في بن عمك يديك معاه لفرنسا تخدم في سيتروين 40 مليون للشهر، 3 شهور بكروسه وعام تخدم و5 سنين congé. انت دابا راسك وهذا ترفاو بنت فلان يعطوها لك. يستنى فيه في المطار. المهم جا القاوري هذاك قام عند الداخلة وقال يستقبل فيه طعام لحم شخشوخه زويطي كل كون يقر فيك الملح يحلوه. المهم الناس تتعنكش في الرقبة، هو لصق له في عينيه هنا، طلع له في عينيه يا ودي والله قالب ولهبنا في البلاد وال village وما كانش. القاوري عطاه كرميات قاعد يقسم معاه comment ça va لاباس كذا منا داكش تعطيه بالفرونسي ها comment ça se passe le travail. قال شنو travail؟ شنو travail؟ اش تخدم؟ هي البلاد mais كي تخدم فيها والو. راني قاعد شوف نقول لك حاجة، اللي يجيك جلدها قرباك راعي على كراك وانا نهنيك من l'usine كل تحيرش الموقف حاجتي انا وشني خدامه كي نتخنزر ما يتنووش. انا راني ماشيش تزوين service كاميرا دابريه اما يلعبوها ليش معرفة وقدم وانسيا، ولكن تخنزر فيه لازم يوقف الاخر يفوتو. قال له mais toi كذا comment ça se passe واش تقرا واش عندك ingénieur électromécanique électronique électro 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 électro. يا قال له شنو يا الحق راه هادي بارك والله مش عارفين ال système داير علينا احنا فرنسا. هادي بارك باسكال اقضي شغلك بيع سلعتك. قال له شنو يدحي بارك؟ قالوا ها طبعا ادهن السير يسير. ادهن. قال له مالك عارف كيفاه تروح ادهن لي ديبلوم وهات ندهنوا لك انا وندهن به فرنسا وندعوها كاع. وهذه المهم يلحق السيد لل micro copier coller ingénieur تاع كلش يخدم partout. قال له مس ويلصق، قال له يلصق بلا مس. وين حطيته تلقاه japonais من تحت بين قوسين japonais. اي كذا hébergement visa داه معاه وما يقراش l'usine الطفل هذاك. دخلوا l'usine يمشي فيه معاه يشوف فيه وين يطيح من appareil يخدم فيها. يدور معاه يدور معاه كذا يا ودي هاد l'appareil فيها manette كذا ميكرو طاك طاك او ما يطيحش هذه ما تلاقلوش. يزيد يعقب l'appareil الاخرى فيها bras واحدة اخرى دور كذا manivelle تطلع هبط سودي من نامري يسودي لنا الحديد في الحديد هذا وسكرنا الكراجات كاع يديك الخرين. زادوا عقب منيه ميكانيك بيسطوات يشدوا la pression في البلوكه دخل الحية في بعضها قال كذا والله غير ذاك رويله نعنا كاع الموتور. زاد عقب وين l'appareil اللي يروح يلقاه ما يطيحش. المهم عاد قريب يخرج من l'usine كاع ما لقالوش خدمة. لقى واحد البلية هي التالية كاع عند الكراج تاع الخارجة واحد الراية مسميه فيها زوج قفل واحدة زرقاء وواحدة حمراء. قال راس برك وتزيري عاشتو الراس تطبع عاشتو هي طبع تزيري. اي بوي قال لك هذا طيح عليه مريقله قال oui مسعود viens ici. قال له voilà، قلنا deux boutons bleu rouge كذا. قال له الكروسه كي تكمل كاع من l'usine راها تجي في الراية، كي تعقب عليك كروسه الزرقاء انت راها تعقب، تحسب الكروسه وكذا ويديروا لها ال matricule وتخرج لل stock. نتايا روس الزرقاء هذه. قال له معناها انا نوقف هنا تجيني كروسه روس الزرقاء؟ قال له ايه. والحمراء تاعش؟ يا قال له واش دخلك في الحمراء انت؟ تايا روس الزرقاء. لا لا، انا عارف خدمتي في الزرقاء، انا راه diplômé اصلا في الزرقاء. او شنو الحديث يموت هنا، الحمراء تاعش بيناتنا ما حسبش وما يفوتكش الحديث، سرك في بير. قال له واش دخلك؟ pourquoi تقسي على الحمراء انت؟ تايا اعرف الزرقاء، انت روس الزرقاء، انا خدمتي في الزرقاء، شهريتي الزرقاء. انا يجيني واحد يقول لي روس الحمراء ما تفهموا. انا هذه انا ما يديروليش زوج خدمات في خدمه، يزيدوني نص journée الروس الحمراء ما يزيدونيش والله ما غير الزرقاء و déjà نقرف انا بطل. سيد خلاص قلقو، جبد سكوتش كاع قطالو الحمراء ذي، لاصق عليها سكوتش كاع، قالوا voilà y a rien، الحمراء كاينه زرقاء. انا كيما هاك نخدم، انا قاوري، انا نلقى زرقاء وزرقاء، انا ما مدوخنيش كاع في الحمراء. المهم سيد فهموا في l'usine نهار ثلاثاء الاربعاء خدم له dossier، الخميس الصباح صباح خدام صاحبنا 8 دخل l'usine، 10 بن عمو ذاك المعلم جاتو صالحة خرج، 11 يكلموه قالوا له راها خلات l'usine حرق طرطق، راك عارف 2000 كروسة في stock مذق درمك حرقت، 5000 خدام موتى موتى، راني نقول لك هز بالبالة مش بنادم محروق، باطيمة لاصقة فيهم فيها 3000 نسمة لارض في l'usine، راك عارف حفر l'usine 10 متر تاع جعبة تاع غاز طرد قد ثم ما نحكي لكش، ترومواي خارج تحت l'usine خرج في l'usine دخل في الحية 500 راكب موتى، الدخان ذاك طلع جات عقبة طيارة وصاروخ دخلوا في بعضهم طاحوا ثم. المهم نص فرنسا في الحفرة، المسعود حي، المسعود لبس عليه شوية حموم برك، جبن عمو يقتل الحماية المدنية الكشافة باطرها سلامات حماية البنادير ذيك les immigrés توانا باط ما هيش عيطتها سلكت. المهم فرنسا في أزمة، لحق لقى ابن عمو حي، مسعود qu'est-ce qui se passe؟ قال له رصيت الحمراء. مسعود علاه ترص في الحمراء؟ واش قال له؟ قول انت، قول انت، راك عارف. قال له واش نقول المعلم؟ dis-toi. قال لي والله غاسي ذاك هبل الفرونسي والمسعود راه شاد له زين.